بكت القلوب على وداعك حرقة، كيف العيون إذا رحلت ستفعل؟ فعساك ربي قد قبلت صيامنا، وعساك كل قيامنا تتقبل. إن كان هذا العام أعطى مهلة، هل يا ترى في كل عام يمهل؟ لا يستوي من كان يعمل مخلصا هو الذي في شهره لا يعمل. رمضان لا تمضي وفينا غافل، ما كان يرجو الله أو يتذلل. رمضان لا أدري أعمري ينقضي في قادم الأيام أم نتقابل. كيف العيون إذا رحلت ستفعل؟ فعساك ربي قد قبلت صيامنا.